علم الرسام لا يتعب يمينه، علم الرسام لا يتعب يمينه، وعلم المرسوم ما له في حاجة. طاح في موقف عسى ربي يعينه، وحاول يخبي عن الناس انزعاجه، واحتقر رسماته وخبرة سنينه، وحال خوفه دون في الرسم اندماجه. رسمته للمستحيل أكبر غبينه، مثل من يصلح تكسار الزجاجة. مستحيل يجيب خشمه كيف عينه، ابتلش عاده يبي يرسم حجاجه. مستحيل يجيب خشمه كيف عينه، ابتلش عاده يبي يرسم حجاجه. وانرسم عقب التروي حاجبينه، كيف يضبط حاجبه عند انعواجه، وكيف ينحت بالقلم غمازتينه، ويرسم الماء في عيونه وارتجاجه، وكيف يضبط قذلته تمسح جبينه، ولون وجهه لانحرج عقب امتزاجه. ويوم جا المبسم بدت ترجف يدينه، وبان في المرسوم ضحكه وانحراجه. علم الرسام لا يتعب يدينه، ولا يخسر من الورق والحبر حاجه. وعلم المرسوم مهما كان زينه، لو يلاقي صاحبي عكر مزاجه.